ما تلاقيناش فيها، ولكن ما بغيناش نضيعوا هاد المدة هادي، ما غاديش نحسبوها عطلة لأن ماشي هي عطلة، خصنا نقراو فيها. وفي هاد الوقت هادي خصنا نعطيو دي كور ا ديستونس باش ما نضيعوش الوقت. واخا حنا في ديورنا خصنا نحاولوا باش نقراو ونتبعوا الدروس ديالنا. لهذا المعهد حتى هو بدورو بحال جميع المدارس والكليات المغرب كامل راه كتعطى دروس عن بعد. لهذا المعهد حتى هو باش يعطي هاد الدروس هادو للطلبة، وبالأخص في هذا الوقت الحرج اللي الناس محتاجين فيه الدروس ومحتاجين فيه الوقاية ومحتاجين فيه بزاف ديال الحوايج باش نتفاداو هذا المرض اللي راكم كتسمعوا به. فأنا بدوري جي شوازي باش اكسبري باش نبداو بهذا الدرس ديال ليجين اي كونفور دي مرض. فكما كتعرفوا ليجين هو الاساس ديال جميع الدروس اللي خصها دار في سميتو باش نحميو راسنا. باش نعرفوا شنو هو ليجين، نتعرفوا على ليجين. Par définition, l'hygiène, c'est une branche de la médecine qui étudie l'ensemble de mesures destinées à conserver et améliorer l'état de santé des individus et les protéger en les protégeant contre tous les facteurs d'agression. L'hygiène أي النظافة العامة هو الأساس، هو واحد لابرونش ديال لا ميديسين، واحد المجموعة ديال لي ميزور اللي خصنا نقومو بها باش نحميو الإنسان. لأنه هو عاد ما نحميو هو الإنسان، خصنا نحميوه من هاد لي فاكتور داغريسيون اللي كتجي على برا. أي حاجة جاتنا على برا خصنا نحميو راسنا منها، بما في ذلك لي فيروس، لي ميكروب، لي سالطي. إذا خصنا نحميو راسنا من هاد الحوايج اللي هي كتضر بالصحة. إذا l'hygiène est une branche de la médecine qui étudie l'ensemble des mesures destinées à conserver et améliorer l'état de santé des individus en les protégeant contre tous les facteurs d'agression. شوفوا l'hygiène corporelle. Qu'est-ce que l'hygiène corporelle? C'est l'ensemble des règles et pratiques relatives à la propreté des corps. إذن l'hygiène corporelle هو واحد المجموعة من العوامل اللي خصنا نقوموا بها باش نحميو الجسد ديالنا من جميع الأمراض اللي تقدر تصيبو. إذا باش نحميو راسنا اشنو خصنا نديرو؟ إذا النظافة، غسل اليدين بالماء والصابون، وبالأخص في هاد الوقيته هادي راكم كتسمعوا في الإذاعة وفي الإعلام الإنسان خصو يغسل يديه بالماء والصابون في كل وقت، قبل الماكلة، بعد الماكلة، قبل ما يدخل المرحاض، من بعد يخرج من المرحاض، يقيس شي حاجة اللي موسخة خصو يغسل يديه بالماء والصابون. علاش؟ باش نحميو راسنا من الميكروبات ومن جميع الحوايج اللي غادي تضر بالصحة ديالنا. إذا c'est un ensemble des règles et pratiques relatives à la propreté du corps. la propreté du corps ملي كنتكلموا عليها خصنا نغسلوا راسنا على الأقل 2 المرات في الأسبوع، نغسلوا الجسد ديالنا، نديروا دي دوش au moins 2 fois par semaine. نقيو الضفار ديالنا، نقطعوا الضفار، نقطعوهم، الشعر ديالنا ما يبقاش طويل، ما يبقاش موسخ، خصنا نغسلوه. الجسد ديالنا خصو يكون مطهر باش، لأن الجلد ديالنا هو اللي تيحمينا من
الامراض ومن الميكروبات خصنا حتى حنا نعتنيو به، نعتنيو بالجلد ديالنا وبالجسد ديالنا باش يقوم بالدور ديالو اللي هو الحمايه ديالنا من جميع الحوايج اللي كتجينا على برا. اذا c'est un ensemble des règles et pratiques relatives à la propreté des corps. من بعد النظافه ديال الجسد لا بروبرتي دو كور كتجي لا بروبرتي ou bien l'hygiène vestimentaire. اشنا هو l'hygiène vestimentaire؟ l'hygiène vestimentaire هو كيفاش نقيو الثياب ديالنا، كيفاش نلبسوها، كيفاش نختاروها. إذا c'est un ensemble des règles et pratiques relatives à la propreté des vêtements. فالثياب ديالنا حتى هي خصنا تكون نقية، ما خصناش نلبسو الحوايج اللي هما موسخين. donc il faut porter des vêtements propres, des vêtements adaptés la saison, le travail. النهار إذا كان بحال الصيف خصنا نشريو الحوايج الثياب اللي هي ديال الصيف. كان البرد خصنا نشريو الثياب اللي هي ديال البرد. ما نشريوش الألبسة اللي هي كتزير لينا على الجسد ديالنا باش تخلي لا سيركيلاسيون ديال لو سون تدور مزيان. نلبسو شي توب اللي هو تيتوالم مع لا سيزون، بحال في الصيف يكون الثوب اللي هو تيكون بيض كيرد لا شالور، وفي الشتاء نلبسو شي ثوب اللي هو ديال الصوف ولا ديال القطن اللي كيدفي الجسد ديالنا. اذا ليجيان فيستيمونتير عنده واحد الدور مهم باش الجسد ديالنا يتحمى من جميع الامراض ومن العوامل الخارجيه. الالبسه ديالنا، الابياج ديالنا خصو يكون متوالم مع الخدمه ديالنا. باغ اكزومبل الناس اللي تيكون خدام ما غاديش يكون خدام بالكومبلي وكرافاطا، اذا خصو يلبس واحد الثوب اللي هو مول الخدمه ديالو، يلبس الكومبليزو على حساب الخدمه، يلبس شي صباط اللي ما يضبروش في رجليه، تيلبس الثوب ديالو على حساب الخدمه ديالو. Importance de l'hygiène corporelle et vestimentaire. L'importance de l'hygiène corporelle et vestimentaire. L'hygiène corporelle, il doit tenir une grande place dans la vie quotidienne des individus. Par la pratique d'hygiène, il est possible de prévenir de nombreuses maladies. Il est bien évident que les maladies, ou bien la maladie, n'est pas due au hasard, ni à la fatalité, mais elle est la conséquence des mauvaises conditions d'hygiène. L'hygiène corporelle, elle doit tenir une grande place dans la vie quotidienne des individus. نظافة الجسد خصها تاخذ واحد الوقت، تاخذ واحد النصيب في الحياة اليومية ديال الإنسان. كما قلنا في الأول خصنا نعتنيو بالنظافة ديالنا باش نحميو روسنا من جميع الأمراض. إذا باش نحميو روسنا خصنا القواعد اللي هي تكون صحية ومعقولة باش نحميو الإنسان من جميع الأمراض، لأن الأمراض ما كتجيناش غير هكاك على غفلة. الأمراض كتجينا من الأوساخ، لي موفيز كونديسيون ديجين هي اللي كتعطينا الأمراض، هي اللي كتعطينا بزاف ديال الحوايج اللي كتضر بالصحة ديالنا. L'hygiène vestimentaire, c'est l'ensemble des règles et de pratiques visant à assurer au corps un habillage propre et adapté, de manière à le protéger contre les agressions extérieures sans toutefois gêner le fonctionnement normal de l'organisme. إذن l'hygiène vestimentaire، الثوب ديالنا، اللباس ديالنا حتى هو خصو يخضع بعض القواعد اللي ذكرنا في الأول. خصو يكون موالم للعمل ديالنا، يكون موالم للفصول،
ويكون نظيف، ما خصوش يكون نلبسو شي توب اللي هو واسع اللي ما نلقاوش فيه راحتنا. بالليل نلبسو الثوب ديال النعاس، نلبسو الثوب ديال الدار. الملابس الداخليه خصها تكون على الاقل تصبن مره في يومين ولا في 3 ايام. التقاشر اللي كنلبسو خصهم يتصبنوا ما تكونش فيهم الريحه. اذا هذا كلشي كيدخل في القواعد اللي خصنا نتعلموها ونعلموها لوليداتنا ونعلموها للانسان باش يحمي راسو ويحمي المجتمع ديالو العائله ديالو من جميع الامراض اللي كتقدر تصيب. فالهيجيان عنده واحد الدور مهم اللي تيحمينا من جميع الامراض. هذا ما كاين في هذا الدرس ديال اليوم. نتمنى باش تكونوا فهمتوه. الا كان شي واحد اللي عنده شي سؤال، شي حد اللي ما عرف شي حاجه، ما فيها باس يتصل، وحنا في راه الاشاره ديالكم باش نعطيو جميع المعلومات اللي يمكن تفيدكم. وردوا بالكم في هذا الوقيته. اذا ليجيان راه عنده لامبورطونس ديالو باش تحميو راسكم وتحميو العائله ديالكم من هاد الامراض اللي كتداول لهاد الساعه. والسلام عليكم.